الدنيا اللي صار بها الشباب يخلون make up والبنات ضابطات بالجيش والحكومة تجدي من الشعب، ما يصير بها الخطوبة. بالعكس، يعني بسبب هالعنوسه مال الحلوات والجكمات على حد سواء، ولو دا اتمنطق. شبيها من اختار شريك حياتي واروح اخذ عمامي واروح له واطب مسيطرة لبيتهم على اساس داخذ عليهم من اولها، وجايبه خواتي كومة وياي على اساس دنجر بؤشهم من البدايه، وجايبين ويانا فد 20 سيارة على اساس احنا فايخين، يعني حتى لو ماخذيهن من الجوارين، ونقعد نطلب ايد ابنهم. الله، ويجي بعد عروسته وقلبها خجلان. خليني ساكته، اعرف حظي، اكيد ابوه راح يقول والله بالله ما يتزوج لان يريد يخلص دراسه. هذا شلون كلام؟ يا اهلا وسهلا ببنيتي هنوده، ان شاء الله زينة، ان شاء الله مرتاحة. الحمد لله. الله عمو، الله يخليك، الله يسلمك. تعرف الحمد لله، يعني احنا قاضيها من شغل الشغل، بس الحمد لله ماشية ماشية ماشية. الله يكون الله بعونك. يخليك، الله بنيتي. يسلمك، على الله راسي يكون عمو، الله بعونك. يسلمك، الله يخليك. زين بنيتي، انت شنو شغلك؟ يعني موظفة ملاك، عقد، اجور يومية؟ فهميني. ايش لك بها يا ابي؟ الله وكيلك انا ليش لحد الان ما متزوجة؟ غير انتظر الملاك وياي 10 كتب تكريم مدري شكر. هاش لك بها؟ شلون كلام؟ شلون كلام يا ابي؟ تهينا انت هيجي. عافية عليك عمي، عافية عليك. انت مرتبه امورك بالواسطات. زين عمي، انت شنو بيتكم، ملك لو ايجار؟ عيب عمو، شنو الحكي؟ ترى انت تهيني. احنا بيتنا ركن على شارعين، اصلا دق الباب ما تسمع صوت الابره، الله وكيلك. ها ها ها، الله يزيدكم عمو، الله يزيدكم. زين اقول لك عمي، انت شنو شايف العريس؟ إيه، شوف عمو، شوف اقول لك، انا مرة شفت لابنك الله يحفظه الحلو اجى على دكان ابو حليم جيرانكم دا يشتري من عنده، انا عجبتني اخلاقه، اخلاق اخلاق ما شاء الله وجمال، يعني عينه ما شاء الله بالقاع. اي والله هيك اقول لك يا عم صراحة. اي والله خطيه، من الجامعة للبيت ومن البيت للجامعة. اقول لك عمو، ترى انت هواية طولتها، دي خلينا نشوف الولد عن كثب كثب له صاص. لطيفة لطيفة تحشيش. تعالي تغدغيني. اقول لك عمو، شوف ترى ذني كلهم طاقات جوايا، الله وكيلك. تعال بيك عمو، شو سويتيها؟ صدق دا شقا وياك؟ لا هاي شلون راح تعيشون حياتكم اذا صارت القسمة؟ ايش بيك يا بنيتي؟ ايش بيك؟ دا شقا وياك؟ حلاقيم ابني. ابني لو افلش. ما شاء الله ما شاء الله، الله يحفظه ما شاء الله لك وعليك. صدقة الله وعطول، صدقة الله ايش قد حلو. عيني ما يطمحها، ايش قد مؤدب طالع علي. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. عمي، اقول لك عمي، انا بنيه عندي ال business is business. ايش قد بش قد؟ شنو عم ايش قد بش قد؟ هي ريال وبرشلونة؟ برشلونة شنو، حاضر غايب، ايش قد؟ والله يا بنيتي يا هنوده، أنا بالنسبة لي يعني أدور وجوه ما أدور فلوس، بس هاي إليس 10 ب10. 10 ب10 ايش عندي؟ اقول لك ترى ذولاك الولد والله تارسين الدنيا، الله وكيلك، بس غير انا هذا الولد الحلو بعد عجبني. بعدين انت ايش دعوه هالنحوسيه هاي؟ دا تشوفني بعدني cutie وبداية حياتي، فضها سهلها. تدللي ابشري، ولو هو مكلفني 12، بس هاي إلك 6 ب8، والولد كسر فلين وباب اول فنلندي ومكفول من الدعاميه للدعاميه، وانا الله وكيلك الي بالدرزن سنت واحد، واذا ما عندك خليها علينا. ليش لا؟ انا هم شوي اخذ لي فره بالسوق واجيك، ادري وين قاعدين، معرض النهضة لو محل مال الموبايلات. لك هذا شلون كلام؟ عمي بصراحة جنابك الكريم وهذا الجمال وهاي اللطافه، قبع واخذي. 5 ب5. ها هي عمي، نقرا صوت الفاتحة. امين يا رب العالمين. بالرفاه والبنين بنيتي. الله يخليك. ان شاء الله شايفين كل السعادة الابدية. يسلمك يسلمك ان شاء الله. الله يحفظكم ويسعدكم ان شاء الله. الله يخليك، ان شاء الله احنا نلتقي على يوم المهار. ان شاء الله. لك فديتنا الحلو، مضويني منورني روعه نور. بس هاي ضحكه. لك فديتنا القفص الذهبي. اقول لك عمو، عمو. بس سؤال، شو انت شوي تعلس، يعني خو ماكو شيء؟ لا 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 عمو، انا هاي ولاديه، هو مكفول من دعامي للدعاميه، ما لك علاقة بي، مو راته مو يعني راته. حلو ما يمتمت. Full هاي option. لك فديته نصفي الاخر، الكبد مالتي مضويني. شنو رايك فيها؟ cute. ليلة حنة وبجري. الو. الو عمي، عمي. هلا هلا بنيتي هنودي، هلا، شلونك؟ اهلا وعمي، هلا وبيك، الله يخليك. والله يا بنيتي يا هنودة، الظاهر ماكو لا قسمه ولا نصيب بينك وبين ابني. ليش عمي ليش؟ هسه خابرتني امه وتقول هاي بنت عمنا هي عليه ولازم رشاشتها واقفة بباب البيت. صدق تحكي؟ هذا شلون كلام؟ هذا اللي صار، ماكو لا قسمه ولا نصيب. عمي بس انا ما بدر من عندي شيء، يعني انا جيتك من الباب، انت صدق تحكي؟ شو تسوي بيا؟ ويعني هي بعد بنت عمه وتقول انا اذا ما اتزوج حلاقيم اسوي دمها للرشاب. اي يا عمي، هسه انا مال دموم مال رشاب، ولو انت هيجي قطعه نادرة مزه ما تتفوتين، full limited وارد ياباني، بس شو اسوي؟ هاي بعد بنت عمه، الله لا يعطيها، الله يطيح حظها وجه الطحال. الله لا يوفقك ان شاء الله. اي والله، خلي ادق على ام احلام، شنو قابل ماكو غيره؟ إن الهاتف المطلوب لا يمكن هاي الاتصال مغلق. به الآن. شنو هالحظ هذا الفقر؟ يعني صدق لو قالوا لا حظت برجعي ولا اخذت سيد علي، لا انا اللي مبقي 700 دولار على حالي مساترة على نفسي، ولا انا اللي اخذت الفارس احلامي، مدار حظي، لا فوقاها نص سلفه ونص من جيب امي. بعدين شنو تشمتون بيه؟ لو فوقاها ضرب لي صفنه الا اشبعكم ظهر. اصلا انا متاكدة فارس احلامي راح يجيني بجكسارته البيضة وشعره الطاير. لك هين، لك هين. هاي امي. لك هين، تعال تبع اخوك. خلصني من هاي الضيم. هاي تقولين ولج؟ ها يوم، لا ما داكو شي، داكو اخوي حبيبي الصغير كنفوشي حنفوشي، ايش عندي غيره فديته؟ اوف يا رب، شلون بيه؟ لا طبوا ولا طالعه النوبه. اصلا كنا 15 بنيه قضيناها من المتوسطة للكليه، ما اسولف لكم كنا اطب الفرع ولا واقف على حيله، بس بيني وبينكم هالايام دا افوت للفرع كله قاعد، ليش؟ شنو؟ ما ادري، بس اكيد مشاغل دنيا. اي مشاغل دنيا. نرجع، ما اسولف لكم منين ابدي، من فتون جمال طول وهيبه، ساره قمر 14 والشعر مذهب، لو فلانه وعلانه كنا نخبط نكتل. اخر وحده، وهاي قبل كم شهر طبعا، هاي كانت اخر وقفه للفرع، راحت بيها زوزو الجقمه، بس شلون بخت شلون عريس، لقطة طار من ايدي وراح لهاي ام السحوره. ام السحوره شي غايب؟ اي كانت تروح لزوزو، اكيد اكيد سحرتها لهالمقرود هاي ام السحوره. اي عيني ظلت علي، شنو؟ ما عندي غير حل، لازم اروح له. بعدين هو وينه؟ هي ورا محطة البنزين يم دكان علاوه باللميعة بصف بيت دامبي جاسم المطيارتي. اي عيني ها هي، بس شلون راح اطلع؟ يوم رايح على السوق اجيب مسواق. اقعدي عندنا. صخامة بعيني، صمون خبوز، صخامة بعيني شي. اقعدي، ماكو طلعه. اي okay حجيب حجيب.